صدقيني بقى لو قلتلك ان طريقة الكريب دي يعني عايزة اقول لكم من اكتر المرات اللي نجحت معايا بعد طرق كتير. كمان هنخبز العيش في البيت بطريقة اقتصادية خالص. عايزة اقول لكم العيش الكريب هيطلع طري وهش جميل جميل. وكمان هنعمل ستريبس في البيت، هنعمل خلطة حلوة قوي، هنعمله زي بتوع المطاعم. والله العظيم هتعمليه وهتجربيه وهترجعي تكتبي لي في الكومنتات نفس الطريقة ونفس الميكسات اللي بتتحط عليه. عايزين بقى نصلي على الرسول كده في الكومنتات. لو اول مره بتشوفيني ما تنسيش تحطي لي لايك واشتركي في القناه لو لسه مش مشتركه. بصوا عايزه اقول لكم اللي هيطلع معاكم يعني الاستريبس حكايه، خلطه حلوه قوي. نسمي الله بقى كده ويلا بينا نعمل عجينه الكريب. معايا كوبايتين لبن، ربع كوبايه زيت، كوبايتين ميه، ومعايا بيضايه واحده وملح وفلفل اسود، وهناخد نص معلقه سكر. وهنشوف هنعمل ايه بقى ايه بالخطوات. اول حاجه نكسر بيضه واحده. طبعا المحلات بيحطوا 4 أو 5 أو 6 بيضات، بيكتروا في الكريب قوي البيض. انا هقولك بيضه واحده بس هيكون حلو ومش هيكون فيه ريحه. هتنزلي بالبيضه معاها رشه ملح، رشه فلفل اسود، وكوبايه ميه، كوبايتين الميه اللي احنا نزلنا بيهم اللي احنا يعني معايرين بيها المقدار، وتضربي الكلام ده كله كويس. الاحسن الكريب انك تعمليه في الخلاط، مش تضربيه بالمضرب اليدوي على ايدك. وانزلي بكوبايتين اللبن وارجعي اضربي كويس. يعني انا بضرب في كل مره حوالي 3 دقائق كده، تمام. ومن نجاح العجينه انها تكون العجينه تكون سايله، يعني تكون خفيفه ما تكونش تقيله. لو العجينه تقلت منك زوديها بشويه لبن او شويه ميه عادي، لان لو سبتيها تقيله وعملتي بيها هتلاقيها عامل زي العيش البيتي، تمام. هننزل بقى ب3 كوبايات ونص دقيق، تمام. وعايزه اقول لكم ان انا الحته دي ما اتصورتش، انا رجعت حطيت نص كوبايه ميه تاني، خففت يعني العجينه شويه، تمام. والمقدار دوت هيعمل معاكي حوالي 8 كريبات، تمام. لو انت بقى عايزه تعملي اكتر من كده ضعف الكميه، تمام. تمام. حطيت بقى بقيه الدقيق وفاضل كده نص، اخر نص اهو، يعني 3 كوبايات ونص دقيق. وهنحط كمان ربع معلقه سكر، ونحط اخر حاجه الزيت بقى هيتقل معاكي الكميه، تمام. اضربي بقى كويس وبعد كده بنصفي الكلام ده كله عشان ما يبقاش فيه اي تكتلات في الدقيق برضو، يعني نضمن ان الطريقه تكون ناجحه معانا 100%، تمام. هنا كان بيعزموا عليا عادي بغزل البنات. بصوا بقى جبت كده مصفى اصفيه كويس. عايزه اقول لكم والله العظيم ماما سالت على وحده الكريب اللي هو بيجيبوها من المطاعم اللي هي بتاع الكريبات عندنا كده. راح قال لها الواحده ب20 جنيه. طب وعلى ايه ده؟ شويه دقيق. وعلى فكره ممكن تعمليه من غير بيض، وممكن تعمليه من غير لبن، تعمليه دقيق وميه وملح وفلفل بس، والله العظيم وهيطلع معاكي حلو قوي. بس عايزه اقول لكم البضايه الواحده دي مدياله تيست حلو قوي. بتنزلي كده بالكبشه، بتحطي بقى عشان انا عندي صينيه الكريب كبيره، بحط كبشتين وهتطلع معاكي رقيقه. واهم حاجه تكوني مطلعه الفوطه اللي هي مخصصه بالعجين، فوطه نظيفه خالص يعني خاصه بالحاجات بالمخبوزات، وتروحي فاتحه نصها كده، تروحي حاطه فيها الكريبايه ومغطياه علشان ما تنشفش معاكي، يعني يقلب لرقاق، فاهمين قصدي. تمسحي كده برشه زيت وعلى طول كده بتميلي الصينيه على طول. نسيت كنت هقول لكم على حاجه معلومه تانية. الكريب لو عليتي النار قوي، حتى اول ما تحطيه لو النار عاليه، اعرفي الكريب هيبوظ منك وهيتقطع منك من النص. يعني بيستوي على نار متوسطه، تمام. بصوا تبقي حذاري بقى كده انت تعمليه بالراحه. انت اول ما بتلاقيه استوى من تحت بتلاقيه بتهز الصينيه كده بيتحرك معاكي، بس بتسلكي الاطراف عشان ما يتقطعش منك، تمام. عندك بقى مثلا معلقه كبيره كده زي المغرفه او حاجه اللي بتقطعي بيها الحلويات، تدخليها كده من تحت وتقلبيه بس. وبطلع واحده واحده. بصوا في منتهى الجمال، اللهم بارك. عايزه تعمليه بميه ودقيق وملح وفلفل عادي، تمام. عندك لبن وعايزه تحط بضايه واحده برضو عادي، الطريقتين حلوين مفيش حاجه هتقولك لا. واهم حاجه ان الخليط يكون سايل كده، ما يكونش تقيل، وما تعملوش بالمضرب اليدوي علشان دي كده كده هيعمل تكتلات. لازم تصفيه على طول في الخلاط لحد كده وحلو قوي. هم عملوا معايا 8. انا عندي بقى صدر فرخه، تمام. هاخد منهم صدر واحد هقطعه كده ستريبس، ولا بيبقى تخين ولا بيبقى رفيع، تمام. طبعا الفراخ دي كانت منقوعه كويس قوي. انا جايبه صدرين مشترياهم، قلت صدر هعمل بيه مره بانيه ومره اعمل بيه ستريبس، تمام. يعني على اكلتين اقتصادي. يعني صدر واحد عايزه اقول لكم لما بيتقطع كده شرايح، يعني بتحطي معاه بطاطس، بتحطي طماطم وفلفل وزيتون وهاليبين وجبنه ميكس جبن، يعني بيبقى حلو يعني. تعالوا بقى خلطة الاستريبس الجميلة اللي انا مش هغيرها عمري. بضاية، فلفل اسود، ملح، تمام.
حطي بقى واحده الرايب كده، فضيها كلها. لو وصلتي للدقيقه دي من الفيديو ما تنسيش بقى اللايك والاشتراك في القناه، وحطي يعني نص كوبايه دقيق، نص كوبايه دقيق صغيره. خليتي الكلام ده كله مع بعض، وحطي بقى معلقه نشا كبيره عشان ستريبس يعني هيكون مقرمش من بره كده وكفر حلو. تمام. التوابل بتاعته ايه؟ توم بودره، بصل بودره، وملح وفلفل اسود وبهارات فراخ بس، ولا اكتر ولا اقل. تمام. ملح، فلفل اسود، توم باودر، بصل باودر، وبهارات فراخ. وبتحطي رشه بابريكا بسيطه بسيطه خالص عشان ما يقلبش معاكي للون احمر. تمام. بس كده. بتنقعي بقى فيها الستريبس بتاعك وبتسيبيه قبلها بيوم. انا بصراحه اشتغلت فيه قبلها ب6 ساعات، يعني تبلته بدري. وعايزه اقولك ان الرايب بيخليه طري قوي وبيستوي معاكي بيبقى زي الفل. لو ما عندكيش رايب تقدري تحطي علبه زبادي ومعاها مثلا نص كوبايه لبن، او كوبايه لبن وتعصري عليها نص ليمونه، تستني 5 دقايق لحد كده هيقلب معاكي رايب. تمام. جبت بقى كيس موتزاريلا، فضيت موتزاريلا على ميكس اللي هو جبنه رومي وكده وشيدر اللي هو الميكس. تمام. وقطعت بطاطس وحضرت طبق فيه طماطم مكعبات ومعاهم شويه فلفل، وكان عندي شويه زيتون وعندي الهاليبينو. وجبت البتاع الكريسبي ده اللي هو بتاع البانيه، بتخلطي بيه شويه مع البقسماط وبس، وبتنزلي فيه بالستريبس وبتحمريه. تمام. اهو. عارفين الشويه اللي هو بتاع الكريسبي ده جايباه من العطار ب10 جنيه، يعني حوالي ربع كيلو ب10 جنيه، وشويه بقسماط اللي هو ريتش باك بس، ولا بتنزلي في ميه ولا اي حاجه. والله العظيم بتاع الشركات، والله العظيم بتاع الشركات، طريقه في منتهى الجمال، غير النظافه، غير ان انت بقى غسلاه كويس وكل حاجه. وعايزه اقولك بيبقى مقرمش من بره ومن جوه طري وجميل ومستوي. تمام. بس انت بقى عشان ايه ريحي كده من بالليل. وعلى فكره تقدري بقى تفرزيه عادي، يعني تعمليه في البقسماط كده وتشيليه في علب في التلاجة، بتديله بس نص تحميره كده بسيطه بتشمعيه. تمام. بس. وبصدر فرخه واحد بس، احلى طريقه. وغير الميكس بقى اللي احنا بنعمله جوه في الكربايه، هتشوفوا معايا سهل وبسيط. انت دلوقتي عايزه اقول لكم ان الوحده الكريب بره بتتباع ب90 او ب100، ممكن توصل لو في حاجه ميكس معاها حاجه ب100 130 140، وسندوتش واحد لفرد واحد من العيله. تمام. انا بقى بكوبايتين دقيق، كان عندي اللبن وكان عندي بيضايه في التلاجة طلعتهم، وصدر فرخ. والجبنه الموتزاريلا دي بجيبها كل اول شهر، بجيبها يعني لو عملت بيتزا عملت اي حاجه بخليها عندي. خدت منها شويه. ما عندكيش جبنه موتزاريلا يا ستي عادي، حطي شويه طماطم وفلفل، هاتي ب10 جنيه زيتون مخلي، اعملي كده ميكس سندوتش حلو قوي، وحطي معاه كام بطاطسيه محمره. والله العظيم مش هتندمي، طريقه تجنن في منتهى الجمال. ومن نجاح كمان الستريبس انه ما يكونش طري معاكي من بره، ان انت بتطلعيه على اي حاجه كده مصفى وتحتها صينيه، الشبكه اللي هي بتاعه الميكرويف بتاعه التوستر اي حاجه. تمام. وادي البطاطس اهي كنت اقول لكم ادي البطاطس بغسلها بحمرها. بصوا لون الستريبس، طبعا الاولاني خليتها احمرت شويه، بتبقي واخده بالك منها كده ان هي اصلا فيها بضايه، فالبيض انتوا عارفين ان هو بيخلي الحاجه تحمر يعني تاخد وش، مفيش ريحه زفاره مفيش اي حاجه، جنن طريقته حلوه قوي. تمام. بعد كده بقى اهو، وخفيفه وسهله. بصوا طبعا عشان في بقسماط ودقيق هتلاقوا زي حاجات كده في الطاسه بتصفوها برضو، بس بوسع لها كده علشان كله يعني اللي هو بيتهوى وبينزل الزيت بتاعه يفضل بقى مقرمش معاكي حلو. عايزه اقول لكم ان انا ما حمرتش كل الستريبس، والله العظيم شفتوا على قد ما بقول لكم ايه. تاني يوم اللي هو النهارده احنا كمان اتغدينا منه، يعني عملنا جنبيه شويه مكرونه وستريبس يعني، وكلناها كده وفي منتهى الجمال. تقدري تعملي مثلا تكتري في الكميه وتخليها مثلا في التلاجة من تحت، وتطلعي تاني يوم تحمري منها حلوه قوي. والبتاع اللي هو الكريسبي اللي قلت لكم ده بتجيبوه، لو ما عندكيش عادي بس بيديكي شكل الستريبس الجاهز، لو ما عندكيش اعملي بالبقسماط العادي. تمام. نجيب بقى الفراخ نقطعها كده حتت زي بتتباع من بره بالظبط. مع عندي الهاليبينو اللي هو بتاع البيتزا ده، الفلفل ده بطلعه جنب الزيتون. والله العظيم انا يعني في حاجات كده بعملها الحمد لله يا رب انت عارفه تاكليها. مثلا البيتزا الكريب، في حاجات انت ما تقدريش تقارنيها، ما فيهاش مقارنه، ومش من اي مكان طبعا، لا في مطاعم تبقى نظيفه. عايزه اقول لكم حلوه حلاوه يعني في منتهى الجمال. والله العظيم ليه بقى تجيبوا سندوتش الكريب غالي كده؟ والاطفال بتحب الحلو عامه، الاسره عامه يعني بنحب الحاجات اللي زي كده. هنجيب بقى شويه بطاطس، نحط عليها كام قطعه كده فراخ. تمام.
وهنحط بقى ايه هاليبينو وزيتون. اول سندوتش ده نسيت احط فيه كاتشب ومايونيز، حاطط طماطم وفلفل وشويه جبن بقى موتزاريلا. عايزه اقول لكم مديه تيست وطعم ريحته جباره، والعيش طري وجميل على طول بقى على الصينيه بتاعه الكريب برده ونحمر. تمام، شفت بوريكم هو ازاي طري. ولحد ما انا بعمل كده في السندوتشات انا برده مغطيه. تمام، خطوه مهمه جدا جدا. تقدري على فكره تعملي كميه من العيش وتشيليه في اكياس وتشيليه في التلاجة، ولما تيجي تطلعيه تعملي منه تسيبيه يفك وهتشتغلي فيه كانه لسه جاي. بصوا طري وحلو قوي، واخد لون حلو قوي. عملت كده شويه بطاطس، ونحط كام قطعه فراخ برضو، كاتشب مايونيز، بتحطي طماطم وفلفل مكعبات وفلفل هاليبينو وزيتون وميكس الجبن والجبن الموتزاريلا دي هتسيح من جوه. بصوا الله على طعمته والله. شفتوا انا بعمله دلوقتي، انا كنت واكلاه امبارح يعني، بس عايزه اقول لكم ان انا نفسي راحت له تاني من حلاوته. بس كان سبايسي يعني، حاطه فيه كميه فلفل. تقدري بقى انت تعملي الحشو، بس معروف يعني الكريبات عامه بتبقى زنجر، بتبقى ستريبس فراخ يعني. عامه تحبي بقى مثلا السوسيس تجيبي تحمريه وتحطي برضو عليه تعملي الحاجات دي. عايزه تعملي مثلا شاورما براحتك، عايزه تعملي فاهيتا براحتك. الفاهيتا مجرد بتتبليه بتوابل كده الصدور وتشوحيه على النار. بقى مره تانية اعملها لكم. جيت بقى اوريكم كده من قريب. بصوا الجبنه كانت سايحه والزيتون الله على طعمه. بنات ما تبخلوش في اللايك والاشتراك في القناه. ده كان فيديو النهارده، اتمنى تجربوا الوصفه. لو عندكم اي استفسار اي حاجه عايزين نعملها لكم اكتبوا لي في الكومنتات.